اهلا بكم. كي تعتبروا اللاعبين المغاربة من امهر اللاعبين عربيا وافريقيا في كل المراكز، من حراسة المرمى حتى للهجوم، وكذلك اللاعبين المغاربة فيهم لاعبين مراوغين مهاريين عالميين ذو جوده عالية وكيلعبوا مع فرق عالمية. أصدقائي، عبد الصمد الزلزولي، سفيان بوفال، أيهم كان الأفضل؟ غادي نخليكم انتم اللي غادي تصوتوا عليهم في التعليقات. كتبوا لي عبد الصمد أو سفيان، والتعليق اللي عنده أكبر عدد من الإعجابات هو اللي غادي يفوز معنا.